مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ إن شاء الله الكل بألف خير. أصدقائي اليوم وصفتنا كلش طيبة وسهلة وبدون لحم، هي بوريك البوتيتا والجبن. كلش طيبة هاي الوصفة وبسيطة، مكوناتها متوفرة بكل مكان. طبعا هم مكونات الحشوة فقط. هسه اشوفكم العجينة مالتها. هنا عندي بصل، بوتيتا سلقتها وهرستها. هنا جبنة تشيدر، ممكن تستخدمون اي جبنة تحبوها. هنا حليب سائل، بقدونس هذا مجفف ما عندي صراحة طازج. زبدة، قطعة زبدة، فلفل وملح اسود تقول فلفل اسود وملح، وهنا ثوم. هاي مكونات الحشوة اصدقائي. هسه اجيب لكم عجينه الفيلو لان ماكو مكان فما خليتها. طبعا انا ليش سويت هالوصفه اليوم؟ بنتي بالجامعه دزت لي رساله: ماما اريد اسوي لي وحده من هاي الاشياء، تبسي باذنجان، مقلوبه باذنجان، بورق او بوريك لسته فانا قلت ايه بوريك، من زمان مسوين بوريك البطاطا، هي طبعا ما تاكل لحم مثل ما تعرفون، فقلت إيه يمكن تقريبا صار لي سنه مسويه هالوصفه، فذكرتني بيها. طبعا انا دائما هاي عجينه الفيلو او رقائق البقلاوه دائما موجوده عندي بالفريزر، ابدا ما تخلى، لانه دائما استخدمها بوصفات بقلاوه او يعني حلويات. فطلعتها خلال ساعه حلت، وبتيتا عندي سلقتها. شوفوا المكونات كلها موجوده. هاي الجبن دائما احتفظ بيه بالفريزر. هسه يلا اجيب الفيلو حتى اقول لكم ايش راح نسوي. واصدقائي ها عجينه الفيلو او عجينه البقلاوه الكل يعرفها. انا هاي استخدمتها 450 غرام. طبعا لازم نغطيها بقطعه قماش رطبه لان تعرفون تنشف كلش بسرعه. انا راح اخليها على جهه هسه واغطيها، وراح اروح على الطباخ حتى نسوي الحشوه مع بعض، وبعدين حشوفكم الصلصه مكوناتها شنو وشلون راح نسويها. واصدقائي هسه راح نسوي الحشوه. اول شيء راح اخلي الزبده هنا والبصل واقلب بيه الى ان يصير بني فاتح وريحته تطلع الطيبه. ومثل ما تشوفون البصل صار لونه حلو وريحته طيبه. طبعا هسه راح اضيف الثوم، وهسه البوتيتا المهروسه المسلوقه انا سلقتها وبعدين هرستها، ممكن بالشوكه هيك بس تفعصون بيها او تجعصون بيها، بس اريدها تاخذ طعم البصل انا بهالمرحله والثوم. راح اضيف فلفل اسود وملح واقلبهم. وهسه راح اضيف الحليب، اريد البوتيتا شويه تصير طريه والحليب ينطي طعم طيب للبوتيتا هم. هسه راح اطفي الحراره نهائيا واضيف البقدونس او المعدنوس واقلب وانتظر الحشوه تبرد تماما وبعدين حنشتغل بيها. طبعا ممكن نضيف الجبنه بهالمرحله او ممكن بعدين تسوون طبقات، اني افضل اضيفها بعدين، انتم حسب ما تحبون. هاي الحشوه جاهزه. واصدقائي بعد ما حضرنا الحشوه والعجينه هاي جاهزه، هسه مقادير الصلصه اللي راح نغطي بيها الرقائق عباره عن زبده ذوبتها. هنا أنا قشطه بكيفكم تضيفون ملعقه ملعقتين، انا ضفت علبه كامله لان تنطي طعم كلش طيب طبعا للوصفه، وممكن تستغنون عنها يصير بس تنطي طعم طيب. هنا انا بيضه خلطها شويه فلفل اسود، ما خلطتها بس خليت عليها فلفل اسود، اختصرت الصحون شويه لانه هوايه صارت توسخت. هنا انا عندي كوب حليب سائل. هاي كل مقادير الصلصه. هسه راح نخلطهم مع بعض. حليب والزبده ذوبتها والبيضه الحلوه والفلفل الاسود، واخير شي القشطه. قلت لكم هاي ضيفوا هالقشطه بكيفكم، وكل ما تزيد القشطه تصير اطيب واطيب، طبعا تعطي طعم كلش طيب ودسم. نخلطهم. هاي الصلصه هسه جاهزه عندنا وكل مكونات جاهزه، حنجمعهم مع بعض وطرطشت على الطاوله كالعاده. جهزت. هو اصدقائي بعد ما كملت الحشوه والصلصه هسه نجي نطبق المواد مع بعضها. هنا أنا هاي الصينيه حطيت لكم قياسها بصندوق الوصف، دهنتها بشويه زيت. وهسه راح اخذ 4 طبقات من عجينه البقلاوه، ممكن 3 2 اللي تحبونه، انا راح اخلي 4. كم طبقه ذولا؟ 1 2 3 4. وباع الصينيه جتي فت، ممكن تستخدمون بايركس متوفر عندكم، ممكن تقطعون العجينه على حجم القالب اللي عندكم وتساووها، ممكن نصعد على اطراف حتى تنطينا حافه حلوه. وهسه هاي الصلصه راح اوزع اول شيء ربع كوب منها، ربع كوب بس.
اوزع هاي الصلصه، اريدها تتوزع على كل العجينه تنطيها طعم وطراوه، وبعدين تاخذ لون حلو بالشوي. باعوا اوزعها كلها. هسه شنو اصدقائي، هاي الحشوه عندي قسمتها نصين اللي سويتها قسمين، وراح اجيب خاشوقه واساويها. واصدقائي هاي وزعناها. طبعا كل ما يكبر حجم الصينيه، يعني هنا استخدمت صينيه اكبر تاخذ كميه بوتيتا اكثر، وكل ما تصغر يعني كل ما يصغر اذا استخدمنا بايركس اصغر راح تكون كميه البوتيتا اقل. هسه شنو راح اسوي، رشه من جبنه التشيدر، ممكن تستخدمون موزاريلا او اي جبنه تحبوها انتم. هي هاي الجبنه تنطي طعم كلش طيب. ومثل ما قلت لكم بالبدايه ممكن تخلطون هاي الجبنه ويا البوتيتا يصير، او هيجي اللي يعجبكم. وهسه الطبقه الثانيه اللي هم 4 طبقات من عجينه البقلاوه، واذا طلعت لي برا ممكن نطويها هيجي حتى ما تحترق بعدين عندنا. واو، بس نحركها شويه ونوزعها بالفرشه. وهسه نوزع الطبقة الأخيرة من البوتيتا. طبعا أنا أبلل الخاشوقة بالمي أو ندهنها بالزيت حتى بسهولة تنمد ويانا، أو ممكن بإيديكم تبللوها بشوية مي وتمدوها، شنو الأسهل سووا. طيب بهذلتني الخاشوقة فاضطريت أمدها بإيدي، أبلل إيدي بشوية مي وأمدها باع. شلون أسهل من الخاشوقة هيجي. طبعا هسه الطبقة خفيفة، مريدة طبقة سميكة، تصير طبقة كلش خفيفة البوتيتا. وهسه اصدقائي هاي كملت الطبقة الثانية من البوتيتا. هسه راح نخلي المتبقي من عجينة الفيلو، هذول اخر طبقات بقوا عندي اللي هما 6. راح اضيفهم كلهم. لا نسيت شغلة، نسيت الجبن. شوفوا شوف اقدر، مو مشكلة، راح اضحي باخر طبقة. نسيت الجبنة اصدقائي، باعوا يعني بسرعه دا اشتغل. طبعا هاي الاستعجال هيك يسوي. طبعا استخدمت 1.5 كوب من جبنه الشيدر. راح استخدم بعد كميه ثانيه عندي، هسه اشوفكم اياها. ونرجع الطبقات. شوفوا ما صار شي، صار خير. رجعتهم ونحاول نطويهم لي جوا لانهم ما ردهم يحترقون. تعرفون اذا بقوا هيك مطوفين راح يحترقون. واضغط عليهم. طبعا استخدمت كل 450 غرام، بقوا هيك كم قطعه مكسرات، بس هذولي استخدمت كل الكميه. هسه راح اوزع كل اللي تبقى من الصلصه. اصدقائي جهزت الفرن على درجه حراره 180 مئوي، ما يعادل 350 فهرنهايت. وراح ادخلهم الفرن تقريبا 40 دقيقه. وحشوفكم ايش راح اسوي بيها بالخطوه الاخيره. كل خطوه اخيره راح اسويها وتكون هاي الوصفه الحلوه جاهزه. باعوا جبت الصينيه فت. طبعا اول مره استخدم هالصينيه، كانت عندي غير صينيه زنجره استخدمها. من جيت اسوي هالوصفه اكتشفت انه الصينيه هاي راحت اللي دائما استخدمها لهاي الوصفه. فاستخدمت هاي الصينيه. والله جت فت اول مره، الحمد لله ضبطت. قلت هي لو تصير لو ما تصير، بس شو اسوي بعد، لازم اطلع واشتري الصينيه، ماكو داعي. قلت خلي اجربها. ضبطت قابل شو يصير يعني اذا ما ضبطت كش ما يصير. هسه راح ادخلهم الفرن واشوفكم اياهم. شنو؟ واشوفكم هاي الوصفه الحلوه شلون راح تصير، اللي بوريك بالبوتيتا والجبنه. رجعت لكم اصدقائي بعد مرور 40 دقيقه. بعد شكلها شلون روعه وريحتها طبعا كلش طيبه. طبعا بهالمرحله راح اضيف الجبنه. راح اضيف جبن. هنا انا خلطت شيدر وموتزاريلا، ممكن تضيفوه، ممكن هيك تقطعوها وشوي تحمروها بعد اكثر جوا الشوايه. بس انا احب اضيف الجبنه. هاي نوعين جبن مثل ما قلت لكم، شيدر وموتزاريلا. خبطتهم ويا شويه بقدونس حتى ينطيهم لون حلو. راح اوزعهم على السطح. انا ليش ما اقطعهم او اقطع هاي الوصفه قبل الشوي؟ لانه اذا قطعتها قبل الشوي ما راح يجي تنفخ والطبقات تنفصل. فافضل اقطعها بعد ما تكمل شوي. يصير هي بالحالتين يصير، بس هذا السبب. ومثل ما قلت لكم هاي الخطوه اختياريه، ممكن تضيفوها ممكن لا، بس طبعا الجبن ينطي طعم كلش طيب بكل الوصفات. هسه ممكن اقطعهم بهالمرحله، وممكن بعد ما اشويهم يصير يعني باي خطوه هاي التقطيع يصير مثل ما قلتم. هسه راح ادخلهم جوا الشوايه مده دقيقتين 3 الى ان يتحمر السطح، وبعدها حشوفهم.
ورجعت لكم. راح شكلها النهائي شلون صار. هسه اقدر اخلي شوي ترتاح واقطعها، بس هسه انا هقطعها وهي حاره، ما كلش حاره. تسمعون القرمشه؟ روعه طبعا، وريحتها كلش طيبه. واصدقائي هسه راح اشيل لكم قطعه منها. باعوها، باع الجمال، باع شلون خفيفه وحلوه، لانه استخدم الصينيه كبيره. اذا تريدوها افخن تستخدمون قالب اصغر او بايركس. باع الحلاوه، باع شلون خفيفه وحلوه، لانه استخدم الصينيه كبيره. اذا تريدوها افخن تستخدمون قالب اصغر او بايركس. باع الطبقات وشكلها شلون روعه اصدقائي. هسه راح اقطع قطعه صغيره واذوق لكم اياها واقول لكم شنو رايي بيها. وهسه اللحظه الحلوه وقت التذوق. راح اذوقها لكم. باعوها شلونها. طبعا كلش طيبه هاي الوصفه، وصفه تركيه روعه. طبعا اسويها باللحم وفقط بالجبن، وهاي الوصفه الثالثه بالبوتيتا بكل الانواع. طبعا طيب مع انها بوتيتا بس كلش طيبه رهيبه. خليني اكمل انتظروا حاره. فعلا اصدقائي وصفه حلوه وروعه وكلش طيبه وسهله، ما تاخذ وقت. انصحكم تجربوها. عاشت ايديا وايديكم وايدينا راح يسويها. اشوفكم بالوصفه الجايه ان شاء الله. احبكم كومات كومات. مع الف الف سلام.